قال لك هذا واحد الراجل قال لمرتو: وجدي راسك، اليوم غادي نتعشاو على برا. ملي رجع في العشية لقاها حاطه الطابله في الزنقة. قال لك هذا واحد بغى يتزوج وحشم يقولها لدارهم، بقى كيقلب على شي طريقه باش يقولها ليهم، وهو يمشي يشري واحد الجلابه ديال النساء وقال لهم: هاد الجلابه بغيتها من هنا سيمانه نجي نلقاها عامرة. قال لك هذا واحد صاحبنا مشى للحمام، عيط لواحد يحك ليه ظهره، قال له: راك عامر. رد عليه صاحبنا: شوية ديال الحديد وصافي. قال له الولد: اش من حديد، راك عامر بالوسخ. قال لك هذا واحد الاستاذ سول واحد التلميذ: واش كتعرف حروف الهجاء؟ قال لي: اه. وهو يقول لي الاستاذ: شنو مورا الحرف الف؟ قال لي: جميع الحروف. قال لك هادو واحد جوج مكلخين، واحد قال الاخر: قول لي اشنو كاين في هاد الميكه الكحله ونعطيك ليمونه منها. الاخر بقى كيفكر ويقول لي: ياك ما الحوت. قال لك هذا واحد الراجل شرا واحد الحوته كبيرة، مرتو قالت لي: هاد الحوته شحال خانزه، هو يقول لها راجلها: مالك عايمه بحالها. قال لك هادو شي رجال جالسين في القهوة، ناض واحد قال لهم: اللي كيخاف من مرتو ينوض يجلس اللور. ناضو كاملين الا واحد، سولوه: انت ما كتخافش من مرتك؟ قال لهم: راه قالت لي سير القهوة وما تحركش حتى نجي. قال لك هادي واحد المراة عام كامل ما مشاتش الحمام، نهار مشات ليه قلبوا ليها شعرها لقاو القمل كيصلي صلاة الاستسقاء. قال لك هذا واحد الاستاذ سول واحد التلميذ، قال لي: باش تتحلم؟ قال له التلميذ: كنحلم نشد 10,000 درهم بحال الوالد. قال له الاستاذ: علاش الوالد ديالك كيشدهم؟ قال لي التلميذ: لا، راه حتى هو بحالي كيحلم. باركولي اليوم كملت نص ديني، والحانوت كان كيتساني 400 درهم وعطيته 200 درهم. قال لك هذا واحد عنده واحد الصندوق ديما مسدود، مني قرب يموت قال لمرتو تفتحو، بقات فيه 3 ديال البيضات و200 درهم. قالت له: شنو هاد الشيء؟ قال لها: بصراحة فين ما كنت كنخونك كنحط بيضة. قالت له: ايوا الدنيا هاني، الا كانت غير 3 المرات اللي خنتيني فيهم راني مسامحاك. ايوا هاد 200 درهم ديالاش؟ قال لها: ملي كثر عليا البيض بعتو. قال لك هذا واحد الحاج كان تيتعشى مع ولادو، هو يدخل عليهم عتروس للصاله. قال الحاج لولدو: نوض ابو جمعه ربط العتروس. ناض بو جمعه مع الوقفة بالزربه ضرب راسو مع البوله هرسها، خلى خوتو في الظلام. مع داك الظلام بو جمعه ضرب رجلو مع الطابله ديال الماكلة قلبها، الماكلة زرعت فروت، وبو جمعه زطم على الماكلة زلق وتمردخ في الارض. مع الوقفة ديال بو جمعه بالخلعه جات رجلو في كرش بواه. قال لهم الحاج: الدراري صافي خليو العتروس وربطو بو جمعه. قال لك علاش البزنس ما كياكلش السكر؟ لحقاش كيخاف من الحناش. قال لك هذا واحد الشفار دخل لواحد الدار ناوي يشفر مواليها، دخل لقى المرا وراجل باقين فايقين. قال المرا: شنو سميتك؟ قالت لي: سميتي حليمة. قال لها: حليمة سميت الميمه العزيزة، كوني هانيه ما نقيسكش. هو يسول راجلها: وانت؟ قال لي: سميتي بو عزه ولكن كيعيطوا عليا حليمة.